stage انا. باش بنادم يبقى يهضر عليك. عرفي بنادم فاقصه، وعاش من عرف قدره. الثقة في النفس شي، انا الثقة اللي عندي ما كاينه عند حتى شي واحد. ثقتي ما كيهزها لا جبل، لا جبل لا رياح. باش انا نبقى نجبد في بنادم وبنادم، لا، خلينا ما نهضر لا، تنقول لكم واحد الحاجه. اصلا موسخ. بنادم، شوف، حنا ما نعايروش بنادم، هذاك بنادم كيبقى فينا. مرض بينا. كيبقى فينا. الله يجعل ربي يشافيهم. هذيك السيدة مريضه نفسانيا، مريضه نفسانيا. الله يجعل متعالى يشافيها والله يطلق صراحة من بنات امي عزيزه. وجاي المفاجات. ويلي ويلي، شنو جاي؟ وشوفوا الشي، انا تايقه في راسي، وعاش من عرف قدره. وهذاك السيد عارف شنو واخد. عاد قبيلة قال لي الشي، قال لي انت الرجولة وما كاينش بحالك، ولا كانت زلة لسان. قال لي انا راه بعض المرات ما كنهضرش عليك، المسامح كريم، ولكن ما كيقصدنيش انا، دبر راسو. انا مشيت تعشيت انا وياه وحطينا النقط على الحروف وداك الشيء، ما نكذبش عليكم. ما علينا البنات، باش انا بنادم يجي يبقى يهضر فيا خاصو يشلل فمو بالسمن والعسل، عادي يجي يهضر على فاتي. فاتي راه قلت لكم ما يهزها جبال ما يهزوها رياح. وهذاك الناس الله يجعل تعالى يشافيهم، تيبقاو فينا. فيهم ولا يهزهم؟ لا، طلبي لهم الشفاء. ما نطلبش. بنادم منين شوفي يهزهم الحماق. بنادم مني كتشوفيه مريض بيك وتيبقى يجبدك، سالت. عرفي بانه راه وصل لواحد النقطة اللي انت راكي ماشي ضاراه، انت راكي مرضاه صحيا وذهنيا وجسديا وعقليا وغاديه ليه في العروق. الله يجعل تعالى يشافيكم من المرض اللي فيكم. والشوانه والله ما توصلوا بنات امي عزيزه، لا في الزين ولا في الصبوريه ولا في la taille، واخا تقولوا la taille، la taille، ولا في العقلية ولا في الصبر. انا راه صبرت مع راجلي 14 عام، وقع بيناتنا نقاش. كنت انا واحد النهار خرجت في ال live هضرت، حتى هو كان هضر، ماشي مشكل، مسامح كريم. ماشي كنقول لكم غنرجع ولا، ولكن باش بنادم يبقى يجبدني انايا في اللايفات ديالو ما عندوش الحق. يقول شي حاجة اللي بلاتي، بلاتي، الله يفتهز. وان شاء الله حنا راه ماشي درنا تنازل، انا راه عندي الورقة نجبدها لكم دابا. حنا راه غير وقفنا الدعوة ودرت محامي ب 5000 درهم، وخلاها تبقى تقلب عليا انايا، تقلب عليا تقلب عليا، تيصدق هو خارج شاهد فيها. ترجع لبلاصتها. تتخرج هي شاهد فيها. خليها. وراه بنادم رانا بزاف عليه. وسيروا. وسيروا راه كتبقى.